أهلا وسهلا بكم في الجولة الرابعة والسؤال الرابع مع ماريانا من الهيلاني وجمال عبد الناصر من البدري. اهلا مرحبا، شلونك؟ شلون صحتك؟ ماريانا شلونك؟ شلون صحتك؟ احكي لي شوي عن نفسك ماريانا بشكل سريع. اسمي ماريانا زيا، عمري 22 سنة. خريجة محاسبة. الله، وتغنين؟ ايه. انطيني اغنية اليوم. همينا اليوم. همينا. لان انت عندك اغاني حلوة، صوتك حلو. شكرا. سمعينا سمعينا كده. يلا يلا. فوق النخل فوق يابا، فوق القمر فوق، مدري لما خدك يابا، مدري القمر فوق، والله بريده باليني بلوى. فوق النخل وفوق الورد. استاذ جمال، احكي لي شوي عن نفسك. جمال عبد الناصر، مهندس زراعي. زراعي. ما شاء الله، اسم مرعب والله. اسم يدخلك التاريخ. الله يخليك. جمال عبد الناصر وما ادراك. نعم، مهندس زراعي، عمره 33 سنه، اهوى مشاهده كره القدم. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا اخي، اخاف اسالك. إذا السؤال الرابع، خلي إيد ورا الظهر وإيد على الطاولة، والسؤال يقول: قم بتسمية شيء له علاقة بالورود. قلنا أحبتنا الورود. تفضل أستاذ جمال. الساق. الساق. خطأ، يعني ما رحت إلا على الساق. مو احنا نبديها من جولي فوق. زراعي. زين. انت نشوف شنو له علاقه. خلينا نشوف ماريانا شو تقولين؟ الأوراق اللي تطي ريحة. الأوراق، أوراق الورد. أيضا خطأ. إذا نسأل الأستاذ أحمد. أحمد شو يقول؟ سمي شيء له علاقة بالورود. عطر الورد. عطر. خلينا نشوف. عطر الورد. تفضل أخت ماريانا، وتفضل أستاذ جمال عبد الناصر. كيف رجع لكم فرحان؟ لا حسه كيف خلص. جميل. ست ثانية. اللون. لون الورد. اللون. نعم موجود أيضا. والأخ وسام. باقة الورد اللي تنطي للمريض أو للحبيبة أو للحبيب. باقة الورد. سمي شيء له على خطأ. الخطأ الأول. ونرجع عليك أستاذ جمال، شو تقول؟ بلا ساق. الله يخليك. بلا ساق راح أعوف. يلا. ميسم. ها؟ ميسم احنا. ميسم؟ اي. الله أكبر، الله أكبر يا هذا ميسم. أعطيك تركيب النبات. الخطأ الثاني لازم يجيب ساق وميسم بالسين. ميسم ما أقدر. ساق. ما أدري شنو موضوعك. عائلة